السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدي الأفاضل أينما حللتم، كل عام وأنتم والوطن بخير. أهلا وسهلا بكم عبر هذا التلاقي من حلقة جديدة من برنامجكم آفاق. في هذه الحلقة نواصل حديثنا حول ترتيبات استعدادات المواطنين، المؤسسات، الفعاليات، النقابات لاستقبال عيد الفداء. وتابعتم في حلقاتنا الماضيات مضى الحديث حول الترتيبات فيما يتعلق بالسفر والسفر الميسر، شاكرين للإخوة في الشرطة العامة، مديرا عاما ونائب مدير ومدير لشرطة المرور والمرور السريع، شاكرين لهم مشاركتهم لنا. وفي هذه الحلقة أيضا كما وعدناكم الحديث حول دور النقابات لمؤازرة عامليها ومنسوبيها تجاه عيد الفداء والأضحية. أرحب على يميني بضيفنا الكريم الأخ الفاضل الأستاذ ياسر إبراهيم الفكي، الأمين العام لاتحاد نقابات عمال ولاية البحر الأحمر. أهلا بك أستاذ ياسر. مرحبا بك أخ مزمل وبكل أخواننا في قناة البحر الأحمر الفضائية. وعلى يمينه أرحب بالأخ الفاضل الأستاذ شيبة، أخينا الفاضل محمد علي آدم، الأمين العام للنقابة العامة لعمال المواني والنقل البحري. أهلا بك. أهلا بك، ونرحب بالأخوة المشاهدين ونقول لهم كل عام وأنتم بألف خير، والتحية للأخوان في الإذاعة لإتاحتهم هذه الفرصة. نحن نحييك عبر الإذاعة المسموعة والإذاعة المرئية في هيئة إذاعة وتلفزيون البحر الأحمر، وباسم زملائي فريق الآفاق. موضوعنا الأضحية بشكل مركز، دور النقابات، سنقرأ معهم الجهود التي بذلوها، حالة من حالات الأداء الهيئة العامة لنقابة عمال المواني والمظلة العامة، مؤشرات وسياسات يتبعها اتحاد نقابات عمال ولاية البحر الأحمر في إطار مسؤولياته العامة، في إطار الاهتمام بدور داعم للاقتصاد واستقرار العاملين. سيكون هذا هو المحور، وبإمكان الذين يشاركوننا كالعادة هذا البرنامج بطبيعته الحديث المباشر والحديث التفاعلي. هنالك الهواتف متاحة على خط الشاشة، الأرقام المبينة على الشاشة، بإمكان الجميع مشاطرتنا فيها. نبدأ أخي ياسر. العيد، والعيد واحد من المناسبات الكبيرة عادة الاتحاد ينظر لها ليس نظرة عادية، يرتب لها بترتيبات بعيدة وينزل ذلك على قواعده ومنسوبيه. حدثنا كيف يرى اتحاد نقابات عمال ولاية البحر الأحمر عيد الفداء والأضحية. حقيقة بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. نحن أولا باسم الأخ رئيس الاتحاد والإخوة أعضاء المكتب التنفيذي نحيي كل عمالنا على مستوى ولاية البحر الأحمر، نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل، ونقول لهم كل عام وأنتم بخير. وحقيقة يمكن اتحاد العمال هو أحد منظمات المجتمع المدني التي يعني من أولى أولوياتها هي خدمة منسوبيها وله عاملين الذين ينضمون تحت مظلة اتحاد العمال. وكما هو معلوم الاتحاد يتكون من عدة نقابات على مستوى الولاية، لذلك في كل عام نحن في مشروعات يقوم بها الاتحاد مباشرة، وفي مشروعات يتبناها الاتحاد مع المكونات الاتحاد الأعلى وهي الهيئات النقابية. نحن الآن يمكن الحمد لله أولا حقيقة يعني نحن باسمكم وباسم كل العاملين نشكر الأخ الوالي الأستاذ الهادي حقيقة الاهتمام المبكر بمشروع خلاف الأضاحي الذي يعني يمكن حقيقة حسانا بأنه لابد أن نبدأ في إجراءات على الأقل نحن نساعد في أنه نمرق منسوبيننا من السوق باعتبار أنه نقدر نوفر لهم خلاف أضاحي عبر النظام التمويل المباشر. ولذلك يمكن حقيقة بدأ الاتحاد باجتماعاته بكل مكونات الهيئات النقابية، ونحمد الله سبحانه وتعالى أنه الآن نحن نقدر نقول أكثر من 70% من هيئاتنا النقابية الآن بدأت، ونحن حقيقة يمكن بنعتبر ولاية يعني مينائية يعني. لذلك عمال المواني بالنسبة لنا ركيزة أساسية، وهم نقول أكبر قوة اقتصادية باعتبارهم أنه ككم وكيف. ولذلك نحن حقيقة نشكر أخواننا في نقابة المواني دائما بيشيلوا عنا حمل كبير جدا. الآن نحن الحمد لله بدينا في السكة حديد، بدينا في الصحة، بدينا في التعليم، بدينا في الزراعة، بدينا في الإدارة والتجارة والخدمات، بدينا في الصناعات. حقيقة هذه كلها هيئات نقابية بدأت الآن منذ يوم أمس بدأت تصل إلينا الخراف. إن شاء الله نحن نتوقع أنه نحن
نضخ حوالي 5000 أو يزيد راس بأسعار ميسرة جدا ومبسطة للعاملين. نسأل الله سبحانه وتعالى أنها يعني تصل لعاملينا. وحقيقة يمكن نحن نشكر أخواننا في النقابات أن هذا المشروع لن يكون فيه أي نسبة بتاعت أرباح ما عدا الإجراءات الإدارية. وحقيقة نشكر الأخ الوالي حقيقة الذي يعني أكد بأنه إن شاء الله يوفر لنا كل الإمكانيات المتاحة إنه نحن نوصل هذه الأضحية بسعر ميسر لعاملينا، رغم إنه نحن نعرف ظروف العاملين من استقطاعات ومرتبات. نحن أيضا استبشرنا نحن كولاية عندنا تجربة نموذجية وهي نظام استحقاقات العاملين مقسمينها 1/12. الآن ننعم بهذا الاستقرار الوظيفي من حيث المرتبات، ونسأل الله سبحانه وتعالى أنه يتقبل هذا العمل، وهو أحد يعني مطلوبات الاتحاد. هذه ليست منا ولا منح، وإنما حق من حقوق عمالنا علينا أنه نحن نسعى في ونجتهد في أنه نحن نخفف عنهم هذه الظروف الاقتصادية التي تمر بها البلاد. ونحن إن شاء الله رأس الرمح الأول هم العمال إن شاء الله. إن شاء الله. شكرا لك أستاذ ياسر. وهذا يقودنا لعمنا شيبة الأمين العام لنقابة عمال المواني. أولا نحن بنحييك وبنحيي كل هيئة المواني قيادة وعاملين، ونتيح لك الفرصة لتبسط الحديث الأضحية ودور النقابة العامة لعمال هيئة المواني في توفيرها. نعم. طيب اولا يعني نحن نشكر اخواننا في الاذاعه لاتاحتهم هذه الفرصه، وعبرهم نهنئ الشعب السوداني عامه وعاملينا في ولايه البحر الاحمر وعمالنا في هيئه الموانئ البحريه واخونا المدير العام، نهنئهم بعيد الاضحى المبارك. وحقيقه نحن كتنظيمات نقابيه دائما وابدا يعني سعينا على حسب موجهات الاتحاد العام انه الناس يعني توفر للعاملين ما تيسر من الأضحية. ورغم انه هذه الولاية طبعا ولاية طرفية وتبعد عنها المصادر، لكن يعني بجهد التنظيمات النقابية من مواقع المصادر نوفر الأضحية للعاملين لاستقرار السعر وتوفير الأضحية، وتكون مساهمة من التنظيمات النقابية للعاملين. وحقيقة نحن نشكر في الحتة دي أخونا المدير العام لهيئة الموانئ البحرية لتجاوبه الكبير في دفع هذه المسألة ودعمه لنا. والحمد لله نحن أوفدنا وفد للمصدر بتمويل من هيئة الموانئ البحرية ذاتي، واستوردنا عدد مقدر يفوق 1800 رأس لعاملين بهيئة الموانئ البحرية، وتم ترحيله ووصلت هذه العددية وتم توزيع اليوم. وكانت يعني الحمد لله كانت بطريقة ميسرة، وكانت يعني بالنسبة للناس كانت يعني ادتهم يعني دفعة كبيرة وقدمت لهم الشيء المطلوب. وإن شاء الله نحن متواصلين في العمل ده، وديدنا فيه إنه نحن يعني في هذه الولاية هيئة الموانئ البحرية طبعا الحمد لله نحن يعني نقابة عامة موجودة مركزنا هنا في السودان، وبنحاول على أساس إنه يعني نخرج عاملين هيئة الموانئ البحرية من سوق الولاية، وفي نفس الوقت يعني نحن نوفر لسوق الولاية ذاتها يعني عدد مقدر من الأضحية هي تساهم في تخفيض وإيجاد وتوفير الأضحية ذاتها. تمام. طيب نبدأ بمشاركات. ألو السلام عليكم. نعم. طيب بعض الذين يودون مشاركاتهم طبعا لابد 1800 مع 5000 بناخد فيها مظلة عامة. طبعا الناس على ظل الحرية والأسعار
برضه ماخدين مفهوم برضه يعني صعب. يعني كل زول بيخد رغم انه البهيمه من السودان وماكل اكل السودان ومربيه تربيه السودان وكده، لكن دايرين نشوف الفلسفه اللي عملتوا بها. نبدا بكم انتم في هيئه الموانئ، نشوف اتحاد العمال كيف نظر مع المؤسسات في توفير ذلك. نعم. حقيقة نحن طبعا حاولنا انه نحن نجتهد على اساس انه نجد الاضحية من المصادر، ولكن طبعا يعني الواحد بيخط على اساس انه نحن نتمنى انه الاتحاد العام يتدخل في حتات على اساس انه يعني في اعباء كبيرة صحيح بالنسبة الأسر وأربابها يعني للشراء ذاته، يعني في مناطقهم هناك. أول حاجة يعني طبعا يعتبر موسم، في رسومات كثيرة، ضرائب، وخاصة السنة دي طبعا كان الترحيل ذاته صعب مضاعف عشان الوعود والحكاية دي. نعم. أيوة. وفي نفس وبعد شوية كل مرة النغمة يقول لك الدولار. في نفس الوقت طبعا كان التصدير الصادر والطلب ورفع السعر في موقعه. نعم. طبعا برضو دارين نأكد انه الصادر اللي البلد ماشي بسرعة والحمد لله الامور مستقرة، يعني بدليل الناس طبعا بيتكلموا هنا والجماعة اخواننا من يضربونا بالخرطوم كيف الموانئ طالما عندكم مرجعوا، ما في كلام زي ده. امور ماشية، ترتيبات الوزارة، ترتيبات الاقتصاد، الا بعض الناس طبعا دارين يعملوا يعني لآرائهم يعني، لكن المتاح عندنا حركة الصادر مستمرة، وبدليل الناس اللي هنا بيفتشوا عشان يجيبوا مصادر يشتروا يعني. طيب أنا عندنا تقرير زميلنا محمد عبد الرحمن خرج في الميدان مع صحبة الزملاء في الآفاق وتجولوا هنا وهناك وتعرفوا على واقع الأسواق وعلى واقع الأضحية. هذا التقرير نتوقف عنده ومن ثم نعود إلى ضيوفي داخل الاستوديو لمواصلة الحديث حول الأضحية. مرحبا محمد. اهتمام كبير توليه الدولة لصادرات الثروة الحيوانية من حيث توفر المراعي وتهيئتها وتوفير الأعلاف الجيدة والمتابعة الدورية والتأكد من صحة الحيوان، الأمر الذي جعل صادر الثروة الحيوانية السودانية يجد رواجا في الأسواق العالمية. ما شاء الله يعني بنشكر هيئة الموانئ، يعني الشغل حديث وشغل يعني ما فيه صعوبة، ما فيه كده، ما فيه أي حاجة. حتى يعني احنا بنشحن هسه في يعني تقريبا في منتصف الليل. الإنارة ما شاء الله متوفرة، المياه ما شاء الله متوفرة، البلد منظمة، البهايم ذاته يعني وجدت راحتها، ويعني الشغلة سمحة شديد خالص. وإن شاء الله نحن نتمنى إنه السودان يعني أي جهة فيه أي حتة فيه تكون منظمة بنفس النظام وتكون سمحة كده وتكون راغية كده. وفي هذه الأيام المباركات موسم حج العام 1439 هجرية ينصاب صادر الثروة الحيوانية إلى الأراضي المقدسة عبر ميناء الأمير عثمان ديقنا بسواكن بصورة طيبة، حيث حملت الباخرة الحاج غصن 21,000 راس، والباخرة ليدي يسر 11,000 راس، والباخرة البركة 6,000 راس، وبلغت جملة صادر الثروة الحيوانية خلال اليومين الماضيين 39,000 راس ضان. واليوم ستغادر 3 بواخر إلى الأراضي المقدسة تحمل عددا مقدر من صادر الثروة الحيوانية. حقيقة نحن طبعا في المحجر بنقوم بكل الإجراءات والتفتيش داخل المحجر اللي هو بيبعد على 28 كيلو من هذا الميناء، ومراجعة المواشي برضو عند نزولها هنا في الحظائر الخاصة بالميناء، ومن ثم يتم شحنها إلى الباخرة. وبعد مراجعة الباخرة برضو تتم مراجعة الباخرة طبعا من حيث التهوية والإضاءة والنظافة، وبعد أن تكتمل كل هذه الإجراءات يتم شحن المواشي. ونتمنى يعني من الله أن يوفقنا جميعا لخدمة هذا البلد. ونظرا لهذا الاهتمام المتزايد من قبل الدولة بصادرات الثروة الحيوانية السودانية، خصصت ميناء متخصص ميناء هيدوب لصادرات الثروة الحيوانية والسمكية ومحجرا بيطري دولي بالميناء لتعزيز قيمة الصادرات الثروة الحيوانية السودانية. من هنا من ميناء هيدوب
ينساب صادر الثروة الحيوانية إلى الأراضي المقدسة لمقابلة احتياجات حجاج بيت الله الحرام من الهدي، وسط اهتمام كبير من العاملين بميناء هيدوب والمحجر البيطري الدولي الذين يستعدون خلال هذا اليوم لمغادرة 3 بواخر إلى الأراضي المقدسة، وهي تحمل عددا مقدر من الماشية السودانية. شكرا محمد، شكرا للزملاء الذين كانوا معك خلف هذا الجهد، ودي واحدة من الرسائل المهمة جدا تصل للناس، أرجو أن تكون أيضا لزملائي الأعزاء الذين استفسروا كثيرا. دي آخر اللقطات وصورة حية حاولنا أن نتبعها منذ الأمس، بعض الزملاء يعني طلعوا وتكلموا أنه والله رجعوا ما رجعوا. هذه صادرات البلاد، والحديث عن اقتصاد البلاد في مؤشراته الكلية حديث ينبغي أن نتعامل فيه بمسؤولية عالية، لأنه يمس حياتنا وجوهر اقتصاد هذا البلد. إذا كان دي 39,000 والآن على مدار يوم الثلاثاء 3 بواخر أخرى، فالمتوقع أن يصل العدد إلى 50,000 رأس ذاهبا إلى المملكة العربية السعودية للحاق موسم الهدي. وده طبعا موسم نحن بننتظره، لأنه برضه فيه عائدات للبلد كلها، وفيه مورد مهم جدا لاقتصادياتنا. الحديث مرة أخرى مع ضيوفي الأمين العام لاتحاد نقابات عمال ولاية البحر الأحمر، والأمين العام لنقابة النقابة العامة لعمال المواني والنقل البحري. أستاذنا محمد علي آدم شيبة، بعض العمال وأنا ذاهب إلى الاستوديو هنا، واحد استفسر وسألني قال لي والله صحيح جابوا خرفان تمام والعدد كبير، لكن يا أخي نحن مؤقتين وشكل الموضوع لسه ما شملنا. وقلت لي خلاص أنا بسأل لك الراجل شوفوا إجابته، تفسيرك للحكاية شنو؟ لأنه فعلا العدد أنت كنت أمين، قلت 1800 راس دي تم توفيرها وبديت وزعتها. عمال السكة حديد في رقم آخر كبير. نعم زي ما قلت أنت طبعا عمال المواني رقم آخر. نعم. وحقيقة نحن يعني دائما وأبدا العدد الكلي كبير. نعم. توفيره للعدد الكلي صعب. وبنحاول انه نكون في مشاركة على اساس انه هي توزن السوق وتكون يعني جزئية بتاعت مساهمة في استقرار السعر، حتى الزول المالي عندنا هنا يلقى في السوق بسعر مناسب، على اساس انه نكون نحن شاركنا ببعض. المواني طبعا العاملين الثابتين طبعا تقريبا قريبة 6,000 شوية، والأعمال المؤقتة يعني ما شاء الله. ونحن طبعا بالنسبة للعاملين بتاع المواني طبعا نستقطع منهم على مدار العام، ودائما وأبدا الأعمال المؤقتة طبعا يعني تخضع لمعايير بتاعت إنه يعني الاستمرارية في العمل. نعم. هي جزئية ما بتتوفر على المدار، وعلى هذا الأساس نحن الحتة بتاعت العاملين المؤقتين ديل ما نقدر نوفر لهم شيء، وفي النهاية يعني الشيء بعدين تحصيله يبقى تمام. صح. معانا عمر أبو علي من بورسودان. مرحبا يا عمر، السلام عليك. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تفضل أخي مباشرة. نعم. والله يا أخي أنا أفتكر إنه أول التحية لاهتمامكم بأهم شريحة يعني في البداية، يعني شريحة العمال. نعم. وهي طبعا أكبر شريحة، والشريحة اللي مناط بها الأعمال. لكن يعني أنا النقطة بتاعت إنه يعني العمال خاصة عمال المعتاد. نعم. أفتكر إنه العمال دي عندهم يعني في ناس يمكن عشرات السنين شغالين خاصة في المواني. أنا بعرف إن أنا والتعمل شغال قريب 20 سنة في المواني وما ثابت. يعني دي يعني المفروض الناس يعني تراعي للناس زي دي، يعني نقطة مهمة شديد جدا جدا. الناس شريحة تعبانة يعني دول ما ثابت شغال في المواني أكثر من 20 سنة يعني. تمام. ثاني في حاجة؟ والله بس شكرا لك، بس يعني حبيت اوضح النقطه دي يعني. شكرا لك. مهمه شديد. شيبه
أذكر المدير الجديد والمدير السابق يتحدثون أنه في المواني مهتمين باستقرار المواني وتنميتها، واحد من الإشكالات الكبيرة مشكلة العاملين المؤقتين. نعم. لا يقدروا يفصلوهم ولا يقدروا بالاستدامة في ظل الظروف الشغالين. لماذا لم تبذلوا مجهود في الهيئة العامة للنقابة، نقابة العمال النقل البحري لعاملينكم، شوية تشوفون مخرج للمؤقتين ديل، وديل أغلبية؟ نعم، نحن عاملين المؤقتين نحن بالنسبة لنا يعني معضلة. نعم. وحقيقة يعني نحن مع الإدارة السابقة ناس بذلت جهد، وتقريبا تم تعيين عدد مقدر لهيئة الموانئ البحرية عبر المفوضية القومية، والمعايير المفوضية طبعا يعني هي معايير شاملة، فتستوعب بعض المؤقتين وكذلك تستوعب بعض الخريجين على حسب العناية. فالمسألة دي خلت انه في عدد من المؤقتين عاملين في المواني لفترات طويلة لم يتم استيعابه، ولكن الآن يعني في سعي على أساس انه يسعوا على أساس انه العاملين دول يدرجوهم على حسب الأقدمية بتاعت التعيين، وفي مساعي مع المفوضية على أساس انه تتعمل تعيينات للناس ديل على حسب الأسبقية الموجودة. ونحن نتوقع انه في خلال الفترة الجاية دي تتم المسألة دي، والعدد طبعا ما شاء الله عدد كبير، لكن ان شاء الله نتوقع انه الناس يعني يمرحلوا المسألة دي كل مرة يستوعبوا عدد من الناس اللي كانوا قدام، فلحد ما تكتمل الحلقة الكلية للعاملين المؤقتين. ونحن بالنسبة لنا والله حاجز كبير جدا جدا، وهم قايمين بدور كبير جدا جدا ومحتاجين لهم في العمل وقايمين بدور، ونتمنى انه ربنا يوفقنا على اساس انه نحن يعني على حسب الاقدميات دي تستوعب هيئة الموانئ البحرية للناس دي. وهيئة الموانئ البحرية الحمد لله اتوسعت وبقت موانئ متخصصة ومحتاجة لكل هذا العدد وما بتستغنى منه. وإن شاء الله يعني سعينا مع الإدارة إنه يكون يعني الفترة الجاية دي يتم تعيين عدد تمام مغطى. هذا على صعيد التسكين. أما عن الأضحية عشان نقرأ مع أخونا ياسر الأمين العام كيف ينظر الاتحاد على مستوى الولاية، ما دي قضية برضو من قضاياه الجوهرية، ده نقرأ معه بعدين بيفكروا كيف يحلها يعني. لكن ده أعرف مثل القضايا الموسمية زي دي، أضحية، عارفين في أضحية وعارفين في عيد رمضان، ودي مناسبات يعني الزول يكون مجافي للحقيقة إذا قال إنه اتحاد نقابات عمال السودان والاتحادات الفرعية على مستوى الولايات والهيئات النقابية على مستوى الوزارات والمؤسسات ما قاعدين يفكروا بها. أي اتحاد يعني بيقوا يفكروا ويرتبوا لها وينظموها، بل شالت أعباء كبيرة جدا. أنا يكفي العيد الصغير الفات اللي نحن اشتغلنا فيه مع أخواننا نزاسر، وشاهدوا المشاهد الكريم في نموذج بالنسبة للولايات البحر الأحمر في العمل اللي قدمت به لعاملنا لكده. لكن بتبقى برضه في مشاكل زي دي. الظرف الاقتصادي صعب، وتوفر الأضحية بالنسبة لك في ضرورة، رغم ان الفتوى والسنة، لكن الناس لازم يجيبوا أضحية، لازم يجيبوا أضحية. ما السودانيين ما في زول ما بيبقى لك كلام أكتر من كده. ليه انتم ما قدرتوا ولا لسه؟ صحيح العيد يوم الاثنين الثلاثة بس نعم احنا طبعا على حسب الشيء المتاح انه بنحاول الجزئية نوفرها دي هي تبقى لنا قصاد جزء من السوق، يعني حتى السوق ده يبقى نعم أنا لما أوفر لي منها جزء يبقى أنا أكون وزنت السوق للآخر الذي لم يستطع. ونحن الحمد لله في هيئة الموانئ البحرية بقى العاملين المؤقتين والثابتين بالنسبة لعيد الأضحية عندهم يعني استحقاق للمسألة دي، ونحن مع الاستحقاق نحاول نوفر الجزئية بتاعت الخراف دي على أساس إنه برضه تكون لنا جزء من الميزان. ياسر يعني ما شاء الله. نعم تفضل.
لانه عندنا جوله في السوق حنشوفها برضه، حنستطلع بعض الناس، حنشوف الاسعار بعد شويه عشان نقدر نقدم مقارنات للناس. نعم والله حقيقة نعم. يمكن اخ مزمل حقيقة نعم. يمكن يعني تلمست قضايا مهمة جدا، وحقيقة هي ده شاغل نحن بالنسبة لنا. نحن الان يمكن كاتحاد همنا الاساسي اصبحنا انه نحن لابد ان نقدم خدمات تعين العامل، يعني لانه اذا التزم على المرتب ما مجزي. وحقيقة الان برضه نحن مرات نثقل العامل باقساط قد تكون فوق طاقته، برضه بتبقى لنا مشكلة. يعني الان عندنا التزامات من حقيبة رمضان، والآن جاتنا خراف الأضاحي. حقيقة الهم كبير جدا، ونحن بنقول نحن دايرين ننزل عبر المؤسسات، لأنه في مؤسسات قد تكون مقتدرة، في مؤسسات مشكلة التمويل ذاته والأخ مزمل برضه مشكلة. نحن الآن الأرباح اللي بتؤخذ من التمويل على أخواننا في المواني، العلاقة بينه وبين الإدارة وفروا مبلغ كبير جدا أدته لهم يعني يسموه زي القرض الحسن بدون فوائد يعني. لكن الان انا بديت انفذ عبر بعض البنوك، حقيقه نحن نشكرهم لانهم هم الان سهلوا لنا كثير جدا من الاجراءات، لكنها مش الربح كثير، لكن برضه بتبقى لنا نعم. الان التكلفه. اذا قلت الان اخواننا الان في المواني العرض بتاع السعر 4580، ده اعلان للعامل، وانا بفتكر انه الان بالشيء اللي احنا سامعينه حول السوق، السعر بالنسبه لنا كعاملين سعر نقدر نقول مقبول نوعا ما. قد ما يكون هو فعلا فوق استطاعة الناس، فوق استطاعة الناس. نعم. لكن بالظروف اللي حوالينا الان يعني ال 4500 الان بفتكر انها هي قد تكون حل لبعض المشاكل. نحن الان حاولنا عايزين ده نوحد بكون خروف مدوعل. أيوة. حكايه كبيره خلاص. والوزن يكون في مرارتين يا رب، ولا يكون الوزن في ممتاز يعني. ونحن والله نقول نحن دورنا همنا ما بنقدر نوفر عشان ما نزوج الناس، لانه في ناس اشتروا بثلاثه الان. تكلموا أنا ثلاثة بتكلم ونص الاكبر خروف عن اكثر من 65,000 عامل. ما بقدر الان اقدر اوفر لعدد 65,000 اسره، لكن انا اقدر اقول امنع الجشع الموجود على مستوى السوق، لانه لما تبقى في ندره بتبقى في زياده بتاعت. احنا الان قصدنا انه احنا نضخ اكبر عدد من الخراف تصل ل 5,000 الى 6,000، نحسب انها هي قد تساعد نعم. في الاستقرار. نعم. وده حقيقه الخط اللي احنا الان نعم. ماشيين فيه، ونتوقع انه ان شاء الله نبدا فيه. لكن حقيقه على انه لابد انه يكون في حياه ثوابت من الان احنا نرتبها. نحن عندنا في اللائحه اللي هي منحه عيد الاضحيه اللي هي شهرين، مرتب نعم. شهرين. يعني نحن كولايه عملناها 1/12 لانه عشان نقدر نوفر للعاملين. الان برضه نحن مع اخواننا في الاتحاد العام ان شاء الله نتوقع انه في خلال الشهر القادم او اللي بعده ان شاء الله بالكثير تظهر لنا الزيادات بتاعه المرتبات اللي اتفقنا فيها مع اخواننا في الدوله. وده برضه ما بنقدر، احنا الان بنحاول نردم الفجوه ما بين الاجر وتكلفه المعيشه، والفرق كبير جدا صحيح. يعني لكن بالخدمات اللي احنا نقدر نقدمها سله الشتاء، حقيبه رمضان، خراف الاضاحي، نقدر نحاول نقلل الفجوه دي. نعم. عشان تعين عمالنا. وحقيقه هي الضغط كبير جدا على عمالنا، لكن نقول ان شاء الله نحن نقدر نعبر عبر المشاريع الانتاجيه اللي نحن نقدر نقدمها. نحن ان شاء الله الان طارحين نحن لابد انه نحن الان مشكلتنا زي ما قال الاخ شيبه، نحن ولايه يعني ما عندنا المصدر. يعني الان انا عندي 4 هيئات نقابيه اضطرت مشت لحد غربي كردفان، لها 4-5 يوم قاعده هناك تشتري بعد ذاك تكلفه الترحيل تكلفه عاليه جدا. اضف على ذلك في رسوم يعني مفروضه على الاشياء دي. المفروض كان الناس يعني تخط لها حسابات على الاقل. يعني اذا كان الان تكلفه الخروف ما اقل من 600-700 جنيه، دي تكلفه اداريه وترحيل يعني. فدي برضه بتجي في الناحيه تبقى لنا تكلفه اضافيه على السعر. لكن نسال الله سبحانه وتعالى. نعم، وده ذاته بقودنا للحديث. يعني نحن دايرين عشان كده المويه لما تحل مشكله المويه من أربعات، وتجي المويه من النيل المصدر الرئيسي والامور تترتب. أربعات تتفرغ للزراعه وزياده الانتاج، طوكر تتفرغ للتربيه وزياده الانتاج. وافتكر ده تاريخ الناس عارفين، ما كانوا بيستوردوا، بالعكس بيصدروا. لكن الظروف العامه في متعلق بالتربيه والجفاف والحياه اللي لمت بالناس دي حقائق. نعم. 99 و2000 و2001 لحد 2002 نحن كله خراف الاضاحي كنا بنجيب من طوكر. ايوه
موجوده ويعني كانت مكفيه. اي نعم انا حسيت يعني نحن قبل يومين في الحلقه السابقه استضفنا اخونا ارتيغا المدير العام للمشروع، تحدث عن المشروع كان فيه قبله الزراعه ل 54,000 فدان، ولا من 2014 2015 في الظروف التي المطر وقله وشح حاجات ربانيه يعني لوضع الناس تراجعت الى 14,000 فدان. الان يتحدث عن 120,000 فدان بس من المطر الجات والكده. فالناس معولين لانه على انه برضه الواقع اللي لازم يواجهوه بمعينات كبشر يجتهدوا. ربنا بنزل رحمته على الناس، لكن الانسان ده لازم يجتهد في التربيه، في الحفاظ على مصادر المويه عشان يربي ثروه حيوانيه وكده. لكن طالما هسه الظن بقى يستهلك كثير. انا انتقل مع زملائي في الميدان، وقفوا برضو على استطلاعات، استطلعوا برضو ال 1800 ديل من عمال المواني. نحن نشوف بعض الاستطلاعات. مرحبا بهم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله الأمين. بحمد الله ورعايته تم استجلاب خراف أضاحي لعاملين بهيئة الموانئ البحرية، وذلك لتوفير عدد معين من الخراف، وحتى يتسنى لهم أنه يكون السعر مناسب. فتم استجلاب عدد 1900 خروف من موقع الخراف من غرب السودان منطقة الخوي، والحمد لله وصلت كلها بسلام وتم توزيعها للعاملين. والحمد لله الأسعار بأسعار تقريبا يعني نتوقع أنه تكون هي متوسط في أسعاره، لأنه من موقع الأسعار طبعا متجاوزة 4,500، وتم بيعها للعاملين ب4,580 على أقساط 12 شهر. وده هو نوع من التمكين يعني أو مساعدة العاملين في إيجاد خراف الأضاحي. ودائما وأبدا النقابة العامة تسعى على أساس أنه تكون هي جزء من توفر بعض الأشياء للعاملين مثل كيس الصايم وخراف الأضاحي، ودي سياسة الاتحاد العام. وده كله يتم بتعاون تام ما بين إدارة هيئة الموانئ البحرية والنقابة. والحمد لله يعني في تفاهم تام بين الإدارة والنقابة على أساس إنه الناس تحاول توفر الأشياء مثل الأضاحي والمعينات الأخرى للعاملين. والحمد لله كلها بتتم بتمويل ذاتي من الهيئة. والآن الليلة تم توزيع الخراف، وإن شاء الله ده في طبعا في المزرعة بتاعت الموانئ، وإن شاء الله نتوقع إنه هي تكون عائد لولاية البحر الأحمر بالنسبة لاستقرار السوق في الخراف الأضاحي، على أساس إنه ما تتجاوز الأسعار خرافية، وتكون هي يعني نحن كموانئ طبعا جزء أصيل من ولاية البحر الأحمر، ونتوقع إنه يعني الكمية دي تسهم في السوق ويكون لها تأثير، وتكون يعني أسعار مناسبة. ونسأل الله التوفيق، وربنا يعني يوفق الناس، ونقول لهم إنه يعني كل سنة وأنتم طيبين، والناس يعود علينا العيد بالخير واليمن والبركات إن شاء الله. معنا أسعار شوية غالبا هاي الكبيرة 7.5 8 نقول، الوسط 4,500 4 كده، صار بالطريقة دي. الليلة جيت أسوق في أنا كما سميه سوق سكة حديد، فبصراحة كده الغرفان والله أسعارها غالية جدا بالنسبة للسنوات اللي فاتت، أسعارها غالية جدا. في النهاية الزودار يعني يعمل حاجة في الدين واستطاعه في النهاية.
فالزول لو ما صبر بالاسعار اللي شايفينها دي ما حيضحي. البهائم دي اساسا غاليه من التجار الفوق اللي بيصدروا اللي بيغلوا بالدورال والعنايه ده. والبهائم دي اساسا تجي من الترحيل والجاز وعدم الجاز وعدم المنزين والخريف. وبهائم دي تجي من جوا هناك، النهود تجي من اللبيض بغادي عشان الترحيل. من هناك بيشتروها ب5 وبيشتروها ب4.5، والبهائم تغلى عشان كده بتبقى 6.5 و5.5 4.5. السبب ده كده. وهنا بعدين ما في ثروه في بورسودان، بهائم بيشتروا القش بيسقوه بالمويه والزراعب بيجر وجار كله بيقروش. أسعار البهائم في بهائم ب5، في بهائم ب5.5، في بهائم ب6، 6.5، في بهائم ب3، 3.5. أسعار كثيرة، بهائم تختلف. ما كثير السعر ده؟ في بهائم تستحل السعر ده قبل الدهية تجيب الأسعار ده. شكرا مخرجنا الشامل ساهر مصطفى وهو يستطلع في ب6 شيء. أنا داير أتحدث في الأسعار. لا بس عندكم 6 دي؟ الأسعار الناس بيبالغوا التجار ديل. أيه نحن طبعا كعاملين هدفنا الأول إنه يعني في النهاية طبعا ما هدفنا الاتجار على أساس إنه نحن يعني هنا، فعلى هذا الأساس نسعى على أساس إنه حتى البهايم دي دايرين نكون بمستوى واحد. فطلبنا هناك ذاته طلب يخليه يعني يعتبر يمكن بالنسبة للسعر هو واحد من المزايدات. نحن طبعا دايرين استاف واحد تمام، ونبيعهم بسعر واحد. على هذا الأساس نطلب على أساس إنه يدونا مقاس واحد على أساس إنه نحن ما نفرق بين الصغير والكبير، وما ممكن نبيع ده صغير وده كبير. ده المعيار اللي اشتغلتوا به. ده المعيار اللي نشتري به. فهذا المعيار ذاته وضع لنا السعر هنا في الموقع. بعد ده كذلك يعني نحن ذاته انت لما تجي في وقت الذروه في ده، فنحن كنا دايرين نرتب على اساس انه نسال المساله دي من بدري، لكن المشغوليات ذاتها يعني الواحد يلقى نفسه دخل يعني بطبيعه السودانيين الليله الوقفه بكره العيد. ايوه دخل في هنا. فنحن كان طلبنا على اساس انه لقينا اسعار في خلاف تلقاها زي ما قالوا بين 3.5 و4 لحد 4 موجوده، لكن خليط فيه صغير وفيه كبير، وده بالنسبه لنا يخلق لنا مشكله في التوزيع بالنسبه للعاملين. التوزيع نعم. وعلى هذا الاساس نحن طلبنا على اساس انه نكون سعرنا واحد ومقاس. عشان كده نحن لقطنا من الاسواق وبقينا نلقط بسعر هو نعم. ياسر، هذا الامر يعني في محورين سريعين، مساله الانتاج والانتاجيه للعاملين. يعني نحن الشاه والشاة بركة والحكاية في نص الأحاديث والتربية اللي الناس بقت مشغولة، لكن في النهاية تضطر عشان تنفذ شعيرة أو سنة تحييها كما سنة الأضحية. حقيقة والله زي ما قلت الأخ زميل، هي الآن بالظروف اللي احنا الآن شايفينها يعني الأضحية حتبقى عبء على الأسر، يعني لأنه الأسرة يا دوب تجابت في أكل وشراب وملبس وتعليم وصحة. والآن المواسم دي هي رغم أنها هي مواسم خير وبركة، لكن حقيقة أن احنا يمكن نعتبر من الولايات المحتاجين أنه احنا لابد أنه ندخل في مشروع الإنتاج والإنتاجية، في بالذات في مشروع الرعي والإنتاج الحيواني. لأنه حقيقة يعني أنا زي ما قلت لك احنا والله بدينا كان المشروع ده نحن في بداية عملنا النقابي كنا بنمشي طوكر، ويعني البهايم ذاتها كانت سمحة ورخيصة. والآن يعني أنا عايز أقطع لي 4 ولايات يعني لحد ما أجي هنا. يعني البهايم دي في بهايم قامت يوم الجمعة، يعني وصلت البارح، يعني البارح الاثنين وصلت. تتخيل إنه التكلفة بتكون شكلها كيف وكده. نحن الآن نقدر نقول نحن والله مشروعنا كاتحاد عمال توجيهات لاخواننا في النقابات كلها
انه ما في اي ارباح على هذه الخراف، ما بنتعامل معاه زي تعامل التجار. نحن دايرين نأمن عمالنا، كل سعينا ان نحن نسأل الله سبحانه وتعالى ان نحن اذا وفقنا في انه نأمن عمالنا في غذائهم وكساهم ونوفر بعض الالتزامات بتاعت المواد التموينيه، بنقدر كون العمال ده يمرقوا من السوق. انا متاكد نعم الشغله دي الاسعار حتختلف من بكره ان شاء الله. نعم. اخ عبد الله من بورسودان، مرحبا يا عبد الله. الو السلام عليكم. عليكم السلام، اهلا بك. كيف الحال؟ الحمد لله. يا اخي انا سؤالي. الو تفضل يا عبد الله، تفضل. انا سؤالي السبب اللي خلى البهايم دي تغلى كده شنو؟ اسعارها تبقى خرافيه، يعني صراحه كده بقت ما في متناول النهايه. يعني السنه دي الناس دي اغلبها ما حتقدر تضحي. كويس؟ يعني زمان كان بيجيبوا في المؤسسات الحكوميه هنا بهايم بالاقساط. السنه دي شايف الحاجه دي ما في، شويه كانت بتخفف على الناس. وما اعرف الشغله دي من الصادر كبيره السنه دي ولا حاصل شنو؟ تمام. انت على المستوى الشخصي جاهز؟ جاهز يا عبد الله؟ الو انت على المستوى الشخصي يا عبد الله جاهز تشتري من السوق المحلي ولا ده؟ والله ما جاهز والله انا اقول لك حاجه. اي نعم. يعني انا شخصيا اي نعم سفرت اولادي، انا الخروف ده سفرت اولادي. الحل من بعضه، كلنا في الهم شرغي يا عبد الله. والله يعني دايما بس الناس تقنعنا السبب المنطقي اللي خلى البهايم دي تغلى كده شنو؟ نعم. عشان نحن ذات نكون مقتنعين، يعني الواحد حتى لو مشى اشترى يكون مقتنع انه الحاجه دي تستاهل 6 مليون ولا تستاهل 7 مليون. ياسر السؤال موجه لك. والله حقيقه يمكن السؤال. شكرا يا عبد الله. الله يكرمك. الله يديك العافيه. سؤال منطقي يعني. الان نحن والله يعني فعلا الاسعار زياده كده مبالغ يعني. نحن الان نقدر نقول ان شاء الله نحن اي خروف بنوفره كاتحاد عمال لن يتجاوز 4800، لانه ورغم انه ده مبلغ كبير. نعم. احنا ذاته ال 4800 دي شايفين انه مبلغ كبير. بقدر احصل عليها. اذا قسمته على مرتبة. على 10 شهور. نعم. معناته انا عايز استقطع من الشهر اكثر من 420 جنيه. وده برضه بيعتبر مبلغ 420 جنيه، وانا مقدم حقيبه كانت تكلفتها حوالي 350 جنيه في الشهر. دي معناته 800 جنيه مشت لاقساط ما بتقدر مع المرتبات، ما بتقدر. خلاف عنده التزام ايجار، عنده التزام ايجار، عنده التزام دراسه، عنده اكل وشراب. نعم. حكايه. نعم. دي حقيقه الان يعني مشكله نحن الان يعني كنت حال البلد الان نحن كلنا نسعى في انه، وانا والله كلامي نحن الفجوه ما بين تكلفه المعيشه والاجر تكلفه كبيره جدا. ونحن الان نسعى، نحن الان طارحين زياده بتاعت مرتبات، نسال الله سبحانه وتعالى انه نحن نصل في التفاهمات مع اخواننا في الدوله انه على الاقل قبل ما الزيادات اللي نحن طارحينها كاتحاد عمان نجد فيها الضمانات. السوق الان غفز غفزه. نحن حقيقه ده ما قادرين الان نحن نجاري السوق. حقيقه الوضع بالنسبه لنا نحن كعاملين اكثر فئه متضرره من هذه الظروف هي العاملين الان. نحن والله نقدر نقول والله لكل اخواننا نحن الان مؤسساتنا، اي مؤسسه الان جاتنا لموضوع انها دايره تخش مشروع خراف اضاحي نحن وفرنا لها كل الالتزامات المطلوبه، عباره عن تمويل بنكي مباشر، تمويل قرضي، عندنا محفظه في ولايه. حقيقه الاخ الوالي يمكن كل البنوك الان احنا انشانا محفظه، هذه المحفظه دايرين نعمل بها شغل استراتيجي على الاقل ما يعني الزمنا. استضفناهم قبل يومين برضه. نعم. نحن عندنا مبالغ كبيره جدا جاهزه في انه نقدر، لكن حقيقه في بعض المؤسسات يعني كلام اخونا عبد الله انها هي ذاتها يعني ما قادره تخش في المشروع ده لانه تكلفته عاليه. صحيح. وعماله دخلهم بسيط. فدي برضه من الاشياء نحن يعني نقدر نقول نسال الله سبحانه وتعالى انه احنا يعني نوفق في انه ما عندنا حل غير انتاجيه نقدر على الاقل ناكل من انتاجنا المحلي. على الاقل بهايمنا دي تكون من انتاجنا المحلي، بتكون قللت لنا اي رسوم. يعني انا والله اقول لك ولايه الان نحن رسوم عشان اطلع لي 500 راس من ولايه دافع مبلغ 90,000 جنيه، 90 اللي هي 90 مليون بالقديم. دي رسوم اداريه. في النهايه القروش دي لازم حتوضع حاجه دخلها في تكلفه الترحيل يعني. فدي من الاشياء اللي برضه. نعم. شيبه نختم. نعم.
الآن دي الرؤية عندكم 1800. نحن 1800 نعم، دي بديتوها كبداية للاستقرار، ثم ماذا بعد؟ هل من رؤية؟ لم يزل أمامنا متسع من الوقت، يعني نتحدث الثلاثة على ليلة الثلاثة العيد، يعني عندنا أسبوع. هل في معالجات؟ نحن بنلتمس أن اجتماعات طارئة، مراجعة أشياء بالذات للمؤقتين، تدابير لمعالجة الأشياء المتاح. حقيقة نحن طبعا المتاح الآن هو ما أتيح. ما عندنا له إضافة. عجبت بالماء بالماء. لكن أنا أحاول استنطقك كصحفي لمزيد من المبادرات. هي ذات واحدة من أسباب إنه خلتنا يعني نحجر على الكمية دي. نعم. الأسعار. نعم. الأسعار. والله يعني في أسعار إدارية يمكن أخونا ياسر ذكر على أساس إنه 90,000. نعم. ما 90,000. احنا مكلف الشغل الإداري، الرسوم الإدارية للبهائم مكلفة عنه 120,000. 120,000. 40 زيادة من كلام أخونا ياسر. دي وقود وترحيل لا غير الترحيل والوقود، رسوم ولاية. رسوم ولائية نحن دافعين 90 مليون للولاية. ليه؟ ولاية غرب دارفور عشان نستخرج لنا الورق. دافعين ضرائب 40 مليون. دافعين الضريبة كمان يعني خفضوا لنا كمان. لحالته قالوا لنا والله 75 مليون. عججناهم. فحقوا المسائل دي يعني بالنسبة للعمال تكون فيها يعني حكومة تتدخل على أساس إنه السوق السعر ده يتخفض. نعم. أنا شاكر لكم. وياسر نختم. حقيقة نحن نقول لكل عمالنا يعني كل عام وأنتم بخير، ونسأل الله سبحانه وتعالى أنه يعني السودان بخير وبرجاله. ونحن حقيقة هذه الظروف إن شاء الله يعني هي محنة نحن حقيقة نعبر بها. ونحن نقول لكل عمالنا يعني شكرا كثيرا جدا وكتر خيركم انه تحملتونا رغم الظروف الصعبة دي. ونحن إن شاء الله نوعد الناس بأنه لابد نضع ترتيبات من الآن إن شاء الله لما بعد. نحاول مع اخواننا في حكومه الولايه، يمكن الاخ الوالي الان طرح مشروع، نحن الان ندعم هذا الاتجاه انه لابد ان نحن نوفر مواعين تقدر مشروع الجمعيات التعاونيه. ونحن الان برضه مصرين على انه هذا المشروع اذا عادت الجمعيات التعاونيه نقدر ان شاء الله نوفر اللحمه، الخضار، البقوليات، كل التزامات الاسره ان شاء الله نقدر نوفرها عبر هذا الكنتين الزمان، وبالخير والبركه ان شاء الله نحن نقدر نعبر بهذه الظروف ان شاء الله. استاذنا شيبه. والله في الختام نحن طبعا نهني العاملين بعيد الاضحى المبارك، ونسال الله انه يعني هذا السودان يعني تمر هذه المرحله العصيبه دي بصبر الناس، وخاصه بالنسبه للعاملين. نسال الله انه هذه البلاد يعني في الاعوام القادمه يعني يعود الرخاء للعاملين، ويكون في إنتاج يسهم في تخفيف أعباء المعيشة. وهو يعني نحن نأول على الزراعة في البلد دي على أساس إنه هي الإنتاج يمكن يعني في أكثر في تخفيف أعباء المعيشة يتوقف على الزراعة، ونسأل الله إنه نحن يوفقنا إن شاء الله تعود البسائل دي بالخير واليمن والبركة على الناس إن شاء الله. أيها السادة والسادة، وبذا أصل وإياكم إلى ختام حلقة هذا اليوم من الآفاق. في ختامها تحايا الإخوة الأعزاء الأستاذ ياسر إبراهيم الفكي، الأمين العام لاتحاد نقابات عمال ولاية البحر الأحمر، وعبره شكرا وتحية للأخ الفاضل الأستاذ محمد علي آدم شيبة، الأمين العام للنقابة العامة لعمال المواني والنقل البحري، وعبرهما تحية لقيادة اتحاد العمال أخونا عثمان شيك، وتحية عبرك أيضا لإخواننا الناس عبد المنعم جعفر في الإعلام هيئة المواني، وأخي معتصم، كل الزملاء الذين أيضا سهلوا لنا ما أن تكون بيننا حضور. غدا إن أذن المولى محور اقتصادي، ربما مدير بنك السودان وزير المالية، للحديث حول تداول السيولة في ولاية البحر الأحمر، التحديات الماثلة. وأرجو أن أشكر كل الذين اتصلوا بالبرنامج والرسائل التي بعثوا بها، سواء كان على الرسائل النصية أو الرسائل المباشرة، وصلت وندبر
ونرتب لحلقة مع محافظ بنك السودان البحر الأحمر وعدد من المصارف والبنوك ووزير المالية ولاية البحر الأحمر. كذلك أيضا المحور الآخر في وزارة الصحة، تدابير وزارة الصحة لاستقبال عيد الفداء، وزير الصحة والمدير العام أو ما ينوب عنهما للحديث حول هذه المهام والمسؤوليات لعيد الأضحى. عيدكم مبارك واستعدادات جيدة إن شاء الله. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. شكرا لزملائي فريق الآفاق. السلام عليكم ورحمة الله.